بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيضا ما زلنا في أعلام الإصلاحيين في العصر الحديث. اليوم تأملات اليوم ستكون إن شاء الله حول أحد أعلام المصلحين وربما أقدمهم أيضا، خير الدين باشا التونسي كما هو مشهور. خير الدين باشا التونسي هو شخص شركسي جاء من بلاد القوقاز. انت قلت تونسي ولا شركسي؟ شركسي الأصل وتونسي التسمية والإقامة لاحقا، نعم. لكنه في الأصل شركسي. جيء به عبدا وبيع في اسطنبول بعد يبدو من جورجيا، ربما من أبخازيا تحديدا. أبخازيا، وأبخازيا جزء من بلاد القوقاز يعني تعتبر، وهي أيضا جزء من القبائل الشركسية. جيء به إلى اسطنبول وبيع هناك رقيقا، ثم انتقل بعد ذلك إلى تونس. لكن نبدأ على الأقل بنوع من التفصيل في موضوع في حياته ونشأته ومراحل الأولى من حياته. أي صحيح. هو طبعا كما هو ذكر في سيرته أنه أسر وهو طفل بعد حرب بين روسيا وتركيا، وأخذ إلى تركيا حيث تربى في بيت نقيب الأشراف، وكان صغير ثم انتقل إلى اشتراه الباي في تونس وعمره 17 سنة، فرباه وعلمه، وبسرعة جدا هو أظهر نبوغ في العلوم العسكرية كعادة الشركس، يعني الشركس يحبون هذا الفرسان يعني. صحيح. فأصبح يعني من القيادات العسكرية وتلقى في الجيش ولم يلبث. وطبعا ولد حوالي 1820، وإذا كان عمره 17 سنة لما جاء إلى تونس فيكون حوالي 1837. وأصبح في وقت وجيز جدا من أحد كبار قادة الجيش، ثم ولي البحرية، فأظهر أيضا يعني أداء جيدا في تنظيم البحرية وتنظيم العلاقات الدولية أيضا، بحيث أنه حمى أراضي تونس ومياهها. ثم بعث في سنة 1854 إلى باريس في سفارة لبيع مجوهرات حتى يصرف منها على دعم تركيا في حربها ضد روسيا. ثم بعد ذلك في سنة 1860-61 شارك في إصلاحات للحكم، أنشئ وقبل ذلك بقليل أرسل أيضا إلى باريس لاستخلاص، يعني كان وزير المالية في تونس سرق الخزينة يعني نهبها وذهب إلى فرنسا، فأرسل خير الدين من أجل استرجاع هذه الخزينة التي سرقت من طرف وزير المالية. يعني وزير المالية المسؤول عن يعني الذي يتولى أمانة المال، فأخذ الصندوق، وذهب إلى باريس. وذهب إلى باريس. نعم. أيوة. وكانت واستطاع يعني خير الدين أن يسترجع قسما 24 مليون فرنك استعادها. ولكن هذه كانت أيضا مهمة لأنه مكث 4 سنوات في هذه السفارة، وتعلم واطلع على النظم، وهذا كان تقريبا لا بعد هذا، بعدها بقليل، هذا بعد اسمه مين هذا، هو سافر إلى فرنسا عدة مرات. وربما نأتي في الحديث لاحقا سنجد أنه تأثر كثيرا بالأسلوب النمط الإداري والسياسي الفرنسي. لكن في عام 61 نجح في أنه يعمل مجلس أعيان في هذا يسمى المجلس الكبير، كان يسمى المجلس الكبير في تونس، وأصبح رئيسا. وهذا يعتبر أول برلمان يعني في العالم الإسلامي تقريبا، أول برلمان، وقام على دستور، على أساس دستور عهد الأمان. خير الدين حاول أن يخرج البلد من الورطة، من هذه الورطة. نعم. ومن هذه المجموعة المفسدة حول الباي، والتي تدفعه إلى مزيد من الصرف ومزيد من المشروع الإصلاحي الذي كان يقوده خير الدين. في جوهره يعني هو نقل البلاد من حالة التخلف الإداري والتخلف القانوني والاقتصادي إلى
حياة حديثة. هذا المشروع الإصلاحي مما يميزه ثقته في الإسلام، وهذا سنرى هذا اختلاف أساسي بين الجيل، بين إصلاحات خير الدين من حيث خلفيتها والذين انتسبوا بعد ذلك لخير الدين من جماعة بورقيبة، رغم أن جماعة بورقيبة يؤسسون لأنفسهم في المشروع الإصلاحي الذي قاده خير الدين أنهم امتداد له، لكن هناك فارق أساسي في الحقيقة يتمثل في أن الجيل الذي أسس لأقوم المسالك خير الدين ومن معه من العلماء كانت تملأه الثقة في الإسلام، وأن هذا الإسلام قادر صالح لكل زمان ومكان، وأنه لا يحتاج منا أن نضعه على الطاولة ونجري عليه عملية جراحية فنأخذ منه ونترك. لا، الإسلام ليس موضوع تساؤل في المشروع الإصلاحي الأول هذا في العالم الإسلامي، سواء في تونس ولا في غير تونس. الإسلام لم يكن يعني موطن تساؤل، وإنما هناك ثقة في الإسلام. ما المشكل إذن؟ المشكل هو تجديد التفكير في الإسلام كما يقول إقبال، بمعنى فتح باب الاجتهاد وإعادة النظر في فهومنا للإسلام واجتهاداتنا، بحيث هناك نوع من الإدانة للتاريخ وليس إدانة للإسلام. بمعنى آخر، هناك تمييز واضح بين التراث وبين الوحي. التراث يحتاج لتصحيح، أي فهومنا ما أنتج في التاريخ هذا أصبح جانب منه معوق للنهوض. من ذلك التأسيس، وهذه النقطة ثانية، التأسيس لفكرة الدستور، وهذه فكرة جديدة، فكرة الدستور بمعنى تقييد سلطة الحاكم. وهذا ثمرة قراءة في التجربة الغربية على أنه سبب من أسباب نجاح التجربة الغربية وتفوقها وقوتها هو تقييد سلطة الحكام. في الحقيقة تجربة خير الدين خلاصتها هي رهان مخطط لإنقاذ البلاد من الضعف أو من المخطط الاستعماري الذي على أبوابها، بحيث البلاد على أبواب الاستعمار. الجزائر استعمرت منذ 1830، بحيث تونس وحكام مفسدون ضعفاء، والقناصل الأجانب يشجعون على الإنفاق الترفي وعلى الاقتراض من أجل إيجاد مبرر لوضع يدهم. خير الدين حاول أن مشروعه هو استنقاذ البلاد من هذا المصير الدائم، ولكن تدخل القوى الاستعمارية منعته، مستعينة بالمفسدين. قبل ذلك المفسد يقول أنه يعني شراء السلاح، التسلح من الدول الأجنبية أيضا، هذا أيضا يفتح الباب لتدخل ولرهان الإرادة الوطنية للأجنبي، على اعتبار أنه وخاصة في وقت الحرب، لأنه أنت في النهاية تضع يعني رقبتك في يد خصمك أو في يد عدوك، متى شاء أعطاك ومتى شاء منع عنك الأسلحة. وهذا ما هو حاصل الآن. صفقات الأسلحة الهائلة التي تأخذها الأمة العربية الآن دائما تأتي مشروطة، متى يجوز أن تستخدم ومتى لا يجوز أن تستخدم، وضد من يجوز أن تستخدم وضد من لا يجوز أن تستخدم. يعني أعتقد أنه يعني وهو يتحدث عن تلك المرحلة في الحقيقة كأنه يتحدث عن واقعنا الذي نعيشه الآن. قرأت أنه 74 كان 76 77 لم يطل به المقام في ذاك المنصب بسبب الدسائس فاستقال، ثم سافر بعد ذلك سنة 78 إلى الأستانة، حيث أيضا بعد فترة قصيرة أيضا أصبح الصدر الأعظم. يعني قبلها تولى المالية. يعني يبدو أنه هو كان مبدعا في هذا الجانب بشكل أساسي، الجانب المالية، ترتيب كان على تنظيم القضايا المالية. علم نعم. كبير وهذه موهبة نادرة كان في ذاك الوقت، أنه على علم بالأمور المالية والدبلوماسية نعم. والإدارية والعالم حوله، شؤون العالم. نعم. شؤون العالم. فحقيقة هذه يعني هو أصلا المصلحين كلهم كان عندهم هذه القدرة، أنك تكون أنت عارف بالوقت وفي نفس الوقت لديك الخلفية الإسلامية القوية. فأصبح هناك أيضا الصدر الأعظم أيضا طبعا نفس القصة. يعني لم ينظر، لأن هذا جانب إيجابي من القصة، هذا جانب إيجابي من القصة، لم يسأل لم يكن له عشيرة، ولم أسمع أن أي لا عصبية، ولم أسمع أي من منتقديه
أشار إلى أصله حتى اللي اختلفوا معه، لكن أيضا هو يشير إلى أنه مقدرة الشخص في شخصيات فذة دائما. يعني الأفغاني خير الدين التونسي، ابن خلدون في السابق، يعني يصعب قهرهم. يعني مثلا مهما حاولت أنك أنت، يعني ابن خلدون أسقط وأبعد وكذا، لكن دائما يعود إلى الواجهة. طالما ذكرت يعني ليس من السهل على الاستبداد أن يستسلم بسهولة. يعني هو يقاتل بكل ما أوتي من قوة حتى يعني تأتي نتيجة مغايرة. في الفترة الماضية كان الاستعمار هو الذي أنهى الاستبداد، ولكن ما يزال الاستبداد قائما الآن في كل أرجاء العالم العربي والإسلامي. في أشكال أخبث وأعقد. يعني. نعم، مسيرة الإصلاح ينبغي أن تستمر، ونأمل أن نناقش قضية أخرى وعلم آخر من أعلام الإصلاح في حلقات قادمة. إلى ذلك نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.